وإن من أعظم ما نتذاكر به ونشكره ولا نكفره ويشكره جميع أهل الإسلام ما أنعم الله به على هذه البلاد، بلاد الحرمين الشريفين، من نعمة التوحيد والوحدة وإقامة الشرع وبسط الأمن ورخاء العيش، ونعوذ بالله من التقلبات السياسية والحروب الأهلية والتحزبات الطائفية. لقد من الله على هذه البلاد بطالع السعد والسعود الإمام المؤسس ورجاله رحمهم الله، فوفقهم الله وأعانهم فوحدوا الأمة وبسطوا الأمن وأقاموا الشرع، فكان عهدهم عهد تحول في تاريخ البلاد، انتقلت به من حال إلى حال، انتقلت من الفوضى الضاربة والضياع الممزق والجهل الحالك والمرض المنتشر والخوف المهلك إلى الأمن والاستقرار والوحدة والنظام والتوحيد والطمأنينة والعلم والصحة وسلامة الفكر والتحضر، فلله الحمد والمنة. اذكروا واشكروا، كانت بلادكم مسبعة بشرية ممزقة سياسيا وتاريخيا وأمنيا، كان بلدا متناحرا يعيش على هامش التاريخ، ثم أصبح بيت العرب ودار المسلمين، وارتفعت مكانته حتى غدا شريكا مع الكبار في صنع القرار، وطن يسكن التاريخ ويسكنه التاريخ.